السلام عليكم، مرحبا بكم في توسون ميزون دو لاياني امورا. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا حرجه اقتصاديه وكتجي غزاله في المذاق، وفي المنظر ديالها كتجي ان بو بريستيج. كنديروها بالكونفيتور على حساب الوليدات الصغار اللي كيعجبهم الكونفيتور، وكتحضر الكوتي سهله دغيا كتحضر. وكنشكركم ديما كتدعموني اللي يخطيكم عليا، وان شاء الله غادي تبقوا معايا مع طريقه التحضير. الوغ عندنا هنايا نص كيلو ديال السميده، غادي نديرو فيها 2 معالق كبار ديال الزبده، 4 كاس ديال الزيت، 2 معالق كبار ديال النيدو، 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، فانيا بنكهه ديال زهره البرتقال، وخماره. وهنايا غادي نجمعو منين نبسبسو السميده مزيان بالزبده والزيت، غادي نجمعوها بالماء مع الزهر. الوغ بسم الله. غادي نديرو دابا الزيت، غادي نخلطو كلشي في خطره. نبسبسو دابا الزبده مع السميده والزيت مزيان، ندخلوهم. نديرو شويه الملحه من بعد ما بسبستها كما كتشوفوا. ها هي دخلت هذيك الزبده والزيت كلها في السميده، ولا بد ما كتخدموها بحال هكا كتولي مرمله. نزيد عليها هاد 2 معالق ديال النيدو سنيده على حساب الذوق. بغيتوها تكون حلوه بزاف راه ديروا 2 معالق، بغيتوها ما تكونش حلوه راه ديروا غير معلقه. درت انا 2 معالق حيت هاد الحلوه السميده او الحرجه بريستيج راه كتجي خاصها تجي شويه حلوه. الكونفيتور كتكون ها الفانيا وخماره. نخلطو الخليط مزيان كيف كتشوفوا. دابا غادي نجمعوها بالماء قليل من الزهر. درت غير شويه الزهر والماء. ما حاولوا يعني ما تعجنوهاش بحال هكذا، خاصها غير هكا تجمعوها غير بالصبيعات. انايا هنايا دخلت كاس ونص ديال الماء على حسب عاوتاني نوعيه السميده. تقدري تدخلي غير كاس، تقدري تدخلي كاس ونص. هي خففتها شويه العجينه، وغادي نخليها واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه انها ترتاح. غير 10 دقائق كافيه، 10 دقائق ترتاح. وابخي عاد باش غادي نديروها في الفران ان شاء الله. غادي تشرب دابايا، خليوها ترتاح. الوغ من بعد ما خليتها 10 دقائق شي كيتجمعات تولي مجموعه وكتجي غزاله ميدمه. الوغ دابا غادي نكوروها ونديروها في الطاوه القياس اللي بغيتو ديال قد ما بغيتوها تكون كبيره غديروا الكبيرات كبارين بحال هكا في السميده صافي. وكنحطها في الطاوه اللي ديجا دايره لها بابي كويسو او ورق الزبده. ما كاينش بابي كويسو، ورق الزبده راه كيتباع عند مال الحانوت وكديريه. حيت مازال غادي تنفخ في الفران مع دايره فيها الخميره. الوغ حاولوا ما ديروش كرات كبار بزاف، يجيوكم غير متوسطين.
صافي غنبقى بحال هكذا تنكمل الكويرات ديالي ابخي نطبعهم بالكاس. في الطاوه غنبسطوها هكا بيدينا شويه، غير شويه ماشي بزاف. اي عندكم قاع كاس هنايا اختاريت انا هاد الصغير، صافي كتطبعوها بحال هكذا، ديروا لها باش كتجي محيفره من الداخل. صافي ابخي كتبقاو تكملوا الكويرات كلهم اللي عندنا. دابا غادي ندخلوها للفران على درجه حراره 180 دوغري. ان شاء الله ملي غنخرجوها غادي نعمروها بالكونفيتور. هنايا درت الكونفيتور ودرت معلقه صغيره ديال الزهر ومعلقه صغيره ديال الجلوكوز. البنات اللي ما عندهمش الجلوكوز يقدروا يديروا معلقه صغيره ديال سنيده، ونديروا على النار مهيله يبقى يغلي حتى يتعلق. غادي تشوفوه كي غادي يكون يتعلق مزيان عاد باش تطفيو عليه. ها هو كيف كتشوفوا بدا كيغلي، بدا كيتعلق شويه وغادي نطفي عليه باش نزينوا به الحلوه ديالنا. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الحريشه ديالنا. خاصها ما تكونش مجمره بزاف، غير كطيب تبقى شويه هكا صفيفره. دابا غادي نعمروها بالكونفيتور. ها هو الكونفيتور ديالنا كيف وريتكم كيولي بحال فيه الجيلاتين ملي كديروا له داك الجلوكوز. قلت لكم البنات اللي ما عندوش جلوكوز يدير معلقه ديال سنيده ويخليه يطيب مزيان. سنيده خاصها طيب باش ما من بعد ماشي ملي تبرد ما توليش فيها السكر، ما يوليش فيها السكر، تكون غير هكا جيلاتين. دابا غادي نعمروا هادو الحليوه ديالنا ديال السميده على هذا الشكل كيف كتشوفوا. كتجي غزاله كي قلت لكم. كتحطوا شكل ثاني في مائده ديال فطوره العيد، كيجي منظر مزيون وما كتاخذش من وقتكم بزاف، دغيا كتصايب. غنبقاو مستمرين حتى نكمل كاع لي تروك اللي عندي، كاع الحريشات او الحليوات اللي عندي. الوغ بالنسبه انا كملت هادو كل ما عمرتهم بالكونفيتور. هذه كتبقى لمسه اختياريه اللي بغى يزيد يزين الحليوه ديالو. تقدروا ديروا كاكاو مهلمش مقلي ومهلمش اولا اللوز ولا اللي عندكم، ولا زنجلان حتى هو مقلي كيجي رائع في المنظر وفي المذاق. كتعمروا نص ديال الحلوى بالكاوكاو. هذه اختياريه كي قلت لكم، كيجي منظر غزال وتا المذاق. كتجي على هذا الشكل، نص كونفيتور ونص كاوكاو، كيجي منظر مزيون. هذه لمسه اختياريه كي قلت لكم، اللي عنده ما متوفرش تخليو غير هكذا بالكونفيتور ماشي مشكل. نبقى مستمره حتى نكمل لي بسكويت ديالي. الوغ البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوى السميده. كيف كتشوفوا كتجي غزاله في المنظر. انا خليت شي وحدين خليتهم سامبل والاخرين زوقتهم. كتبقى اللي بغى شي حاجه كياخذها، كتجي اقتصاديه. كيف ديما ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي باش يوصلكم كل جديد، وتخليو لي الاراء ديالكم في لي كومونتير. خليتكم على خير.